Okay guys، so وصلت على البيت، وقبل ما اطبخ حبيت اني هلا هذا مو شعري اللي رح اعمله، بس رح اعمل ضفاير لحالي لحتى انه ضب شعري واطبخ على نظافه، لانه انا تحممت بس ما كان في موعد سشوار، ما لي خلق سشوار، so رح اعمله ضفاير وننزل نطبخ سوا. بلكي بفكه بكره بطلع مجعد، ما بعرف. Okay رح اعمل شعري وجاوب على اسئلتكم. So فاطمه عم تقلي ليه عملتي اظافرك قصار على الصغار هيك؟ اظافري بصراحة أنا ماني كتير big fan للأظافر الطوال، ما بعرف، أخواتي بيعملوهم بس بحسهم سوقيين. والله بحب الأظافر القصار الناعمين، بحسهم هيك تاي تاي بوبو عادي يا قلبي، بحسهم هيك أنعم. So أنا team الأظافر القصار، انتو شو؟ يعني احيانا بيخطر على بالي ركب extension، بس no way، يعني اظافر طوال اي كانت صراحه. هيك شوف عم برجف هيك احلى، ما بعرف ليش عم برجف. So. Okay زمان كنت تركبي اظافر وتركبي رموش، هلا اسمعي لسه بحب ركب رموش انا، بس المشكلة اني بقلعن بايدي، عندي هي العادة، so قلت حرام اني ركب مشان ما اذي رموشي الاصلية. الاظافر كنت كمان ركب اظافر، يعني كنت اجت فترة روح قلبي ال extension على الاظافر، اوف بروح بجي بحط extension، بس هلا بطلت احب. كيفي ما ما كيف انتو هلا شلتوا trend ال skinny jeans، انا شلت ترند الاظافر الطوال، ويلا يا انا يا انتو ولا عوة. هلا اختي شيرين تسمعني بتسلخني block. اظافر طوال، اظافر طوال I think. صباحو، كيفكن؟ شو الاخبار؟ اشتقتولي؟ اقسم بالله انا اشتقت لكم والله العظيم. اليوم بدي شو اطلع لكم بالمنام، يعني بدي تناموا وتحلموا فيني من كثر ما حاطلع لكم اليوم. اشتقت لكم كثير. كيفكن؟ شو الاخبار؟ اليوم عنا يوم طويل، حنبلش بالاظافر. كارثه كارثه كارثه، على اساس انه قطعت الجل عن اظافري مشان انه يصيروا صحيين، انسوا، وحاطه normal polish بس راح. فهلا حروح اعمل اظافري، وشعري كتير طولان، كتير مبسوطه صراحه. كنت حكيت على نكشة ححط extension، بس شوفوا صار لهون، هي هو مبلل. Anyway تحممت، كنت حقول تشورت، تحممت وهلا حنروح نعمل اظافري. اذا في اي موديل ببالكم please قولوا لي، هيك شيء صيفي، هيك انه شيء انه البنت المجنونه، ما بعرف يعني، قولوا لي انتو شو ممكن اعمل. وخاتمي ما لابسته لانه اذا شايفين هون، اذا شايفين هون قرصتني بعوضة اكلتني، يعني اصبعتي صار لها 3 ايام منفوخة هيك هيك تخنة. يعني انت ضروري امتحانك بكرة؟ شو رأيكم؟ انا عندي حل، لانه عن جد كل مرة بصور بيكون انتو عندكم امتحان تاني يوم. بعتولي البرنامج مشان زبط برنامجي على برنامجكم. وقت ال off انا بصور لكم، وقت الامتحان شو بعملكم؟ بدرسكم والله. Okay guys، so في هاي الالوان، شوفوا انتوا قولوا الرقم. So في 11، 12، كذا. شوفوا هون I love 40 على فكرة. Wow I love هذا لون ميكونوس. هدول too much صراحة، غامقين. هون no، هون wow love this. Okay صوتوا. ها بدكم pink؟ خدوا pink. So فيه شوية لمعة كتير cute، وكمان رجلي مع ال tan. لا هون wow. Okay so اجيت على السوبر ماركت لانه اليوم عبالي اطبخ. في شو اسمه يا الله بالانجليزي او بالعربي؟ بطاطس gratin، عنا اياها بالسويد potato gratin I think اسمها بالانجليزي، I don't know والله. المهم كتير مشتهية عليها، وباسكال كمان مشتهية عليها الصدفة، اثنيناتنا بنفس اليوم. فحاطبخها، مع انه نحن بالسويد مشتريها جاهزة، يعني بتكون هن مجمدينها ونحن بنحطها بالفرن بس. So لأول مرة بحياتي رح جرب أطبخها أنا هيك، يعني من الصفر. يمكن أعمل دجاج بالفرن. كثير جوعانة، يمكن أعمل كل شيء. okay، حاليا أنا بحالة ندم إنه ليش ما طبخت قبل بوقت. يعني ليش عملت أظافري؟ لأنه كتير جوعانة، يعني لسه بدي أتحمل ساعتين لبين ما يجهز الأكل، مصيبة، يعني يمكن يغمى علي. والمشكلة مو هون، المشكلة إنه أنا رح أطبخ، so رح شم الأكل ورح دوق ورح جوع أكتر. بس يلا مو مشكلة، اليوم إخواتي نيالن علي، رح أكسب فيهم ثواب، أطعميهم هيك، أعمل خير.